بتتمنى؟ يا نرجع بيوتنا يا عم، يعملوا لنا خيم، هاي يعملوا لنا دوش. برد؟ غطوا بالفراولة. برد؟ والله. ايش صار عندكم هون؟ احكي لي. الساعة 1 صارت تثلج وهبطنا الخيم علينا، صرنا نطلع منن وعملوا لنا مطابخ، صرنا نقعد فيه، حطينا حرام فوقنا وقعدنا فيه، ما صار عنا. بردتوا؟ ايش تتمنى؟ يا نرجع بيوتنا يا عم، يعملوا لنا خيم، هاي يعملوا لنا دور. دور بدل الخيام؟ يعني خيم باردات كثير. ان شاء الله، ان شاء الله ترجعوا على بيوتكم. السلام عليكم. السلام، تعال نشوف، شو اسمك؟ ياسين. من وين انت؟ تلمنس. تلمنس؟ وين ساكنين؟ وين؟ مخيم. مخيم. ايش اسمه المخيم؟ مخيم تلمنس. كيف هالبردات الثلجات معكم؟ طعنا بس هيك. برد؟ غطوا بالفراولة. برد؟ والله طاعون. ايش بتتمنوا؟ والله التدفئة. غاز. نرجع أحسن شيء. والله الخيم هدينا علينا. أحسن شيء الرجعة على الضيعة. أحسن شيء.